السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لسقي الأشجار عملنا هذه غرشة فاضية، عبيناها ماي واستخدمنا فتيل قطني، فتحة بسيطة وكنزنا فيها هذا الفتيل بحيث أنه ما يخرج الماء إلا قطرة قطرة في الأشجار، بس النور يشرب ماء. وأغلقنا الفتحة بشكل جيد بحيث أنه ما يكون فيه تهوية، يصير التقطير بعد فترة يتناقص ويصير يعني بشكل بسيط جدا. هذه فكرة بسيطة لسقي الأشجار لأطول فترة ممكن، يعني بهذه الطريقة ممكن يجلس أسبوعين، ربما يجلس شهر.